عزوز سلامتنا تقبلوا نايزا يوتيوب شانل تعزبتي كم يتصنحوا نزوان زدلنا يم زيناتات حيزلكم قريبا لخو نمكتتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركز ولا حبريتاتات نابيتو مستصعانو اقدموا ملقت في دما نوتيفيكيشن خبت حكم زيناتات بوان نختكاتاتلون نزا يوتيوب شانل سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقع ترسعون بفلمام بريزيدنت ماداغاسكار اندري راجولينا كابسلطانو كله نسومنات تقاومتات بمقصالو هيوتو نمدحان ابو حسبوتا تعاقبو كمزولو غليطوم ازي ود 51 عامت بريزيدنت بمنغدي فيسبوك ابزا محلالفو قطتاو فنوم ابالات وتادراو غجلن بوليتيكانياتاتن كقتلوني مدباو صيميلو اندريو ابيت حبيو كمزولو ايغلصن غلص ابصابات غن بوتادراو نفاريت فرنسا غيروم كابتا هاجر كمزا هادمه اقديمن حبيرن نيرن ات بريزيدنت مولو اتهاجر نقلت سومون تقاومتات دحر مكياديو كادم تجديدوم اندريو نتوم جونزي ماداغاسكار تباهيلوم زفلطو من اسيات نزغبرو تقاوموم كتفلق اكوان تفتنم ايسمرلون بانصارو دما هاديمو كحباان منغستو كفرسني دريخو زالوم ات بريزيدنت كابروبع جميرو يتراين بيت صحفتو امو داتاني زحلف سومون ناندري كابسلطانو نمعلاو فتني كايد كمزلو غليطو نيريوم وتهدراتن وانا بيت صحفت منغستاو تلفزيون كوقاصاصرو مخانو ابز فرارحلو وان ات بريزيدنت تمالسوني كبوز حسب مدب تدناغيوم اموداتو بمنجد فيسبوك ابزم حلالفو ملختيم كاب 25 مسكرم جميرو ابلع الهوتين منغستن فتن علوتي كايدالوم ابالات وتادراو غجلن بوليتيكانياتاتن كقتلوني مدباو صيميلوم هوتين مدحانون وحسبوتا كدل تجديد خبل غليطلوم نزون غدات ياتوم نمفتح انكو منجد طرح يزلوم نسو دما ابز هاجر اب تكبار زركب قوام مخباريلوم اموداتا نايز حلف سومون اب 2009 از بريزيدنت سلطانو كصنع زحجزتو حنت حيال اهدو سراويت نخلوم حيلتات كمت ززوم بمواجوم نمدخامو تنقسقيسام قالك كم كونوناتا دما اب غدناتات انتانا ناريفو مس سلفنياتات تصمبيرميم بسوني دحرز تخيد اخيبا ناي وتهدراوያን ازستيم اتبزا اهدو زتتكم حدش حلقه ستاف جنرال دوموستن بيكولاس حيلتات صطتا ابتا هاجر سرعت نمحلاو بحبار يسرحو كمزلو نهزب ارغاغيطوم حدثمو كغلص زيدلي لعلوي مراحي ناي تزعبي تقاوم سلفي ماداغاسكار TIM ابزهابو مغلصي ماداغاسكار ابز غزيزي اب تحت وتادراو حيلي تمحادر كمزلا غليطوم سلفي تيم ات بريزيدنت سلطان بمحداغو كسك قربلو مدب كمزلو غليطوم حالو مست بريزيدنت قربت زنبروم سبسلطاناتن اب تقا ماداغاسكار نابت ركب موريشيس هاديمو مالوم ماداغاسكار ولاكو بزح تفطراو هابتن تلوام حنت كابتن زدخيا هاجرات عالميام بنك عالم كم زحبرو استات 75 ميتاويت كاب حزبام اب دخنتي نبر اغوراو تكال ገንዘብ IMF بوغانوم لعل حدا سيسو كاب حزب طرح اغلغلوت الكتريك كم زركب يغلص ات تقاومتات بسنكي تدغاغامي مقرات ماين الكتريكن زتلعل خوينوم قصيلو غدايات شغلت البونت بلشونان قلولا واغا منبابرون بملعل عبيوم ابتن قداموت حيدت معلتات نايت تقاومو بوحدوم 27 سبات كوموتون كلوم لعلي 100 دما كم تقوسلو حبرات هاجرات يحبرم منغست جن نزا هزاتسي نصيغويوم ماداغاسكار اب 19 سوسا ناصنتا كاب تركب ندحرم بتدغاغامي نعبታት ተናዊጻያም ኣብ 2009 ብዝተኻየደ ህዝባዊ ተቃውሞታትን ፕሬዝዳንት ናይቲ እዋን ማርክ ራቫሎ ማናና ካብ ስልጣኑ እንትወርድም አንድሪው ራጆሊና ከም ዝተከኦ ኮይኑ ኣብቲ እዋን ወዲ 34 ዓመት ዝነበረ አንድሪ እቲ ዝናእሰ ኣፍሪካዊ መራሒ ኮይኑ ን4 ዓመታት ኣብ ስልጣን ድሕሪ ምጽናሕ ድማ ድሕሪ ምርጫ 2018 ዳግማይ ናብ ስልጣን ተመሊሲዩ بخالي زينا إثيوبيا جبسي سجمتات كوسدين زبالتلو ملسي بالا جبسي نايماي دحنتين محلاو الله يسجمتي كوسدي مبالا إثيوبيا نقيفالا منستر ماين ساعتن بسلسة كمتي كلتشحن 10 شمونتن أقوات راجز أبزوتو مجلتي جبسي مسروبا نايلن قدب حداسن بزت حازم قبل على إثيوبيا زخفت التوفري أتانا خيرا قتيلات الله كبل كاسيسوم جبسي حجرا وربحان نايماي دحنتان محلاو الله يزخون سجمتي كم توسدم بريزنت عبد الفتاح السيسي كم تزارب يذكرن نزل سيعيبو جبسي زي حقاون لعلنتن بزتملؤ منقدين ربا باينم قطصار اتغبرو فتنم قتيلاتو لالا كتبل إثيوبيا خسيسالام السيسي اب كايرو اب زتخايده غوباي شامناي سومن ماين عدمات بفيديو اب زحلفو ملختين جبسي اب دبلوماسياون عالم لخاون تكالات زياده دما اب حبرات هاجرات امنت محدارم كم دخمت كوسد يبلوني اليوم ات بريزيدنت إثيوبيا قدب حداسم امم محدار اتخدتلو زلا حلافنت زغودلو اكايدام هاجرو ادوات اميراي تريانيلوم بريزيدنت جبسي ابو
أبوان دركن وحجن متن كابت قدب زفرنا ماينا مقوزتار نخلتين هاجرات تحتواي تفاسس كاتتم كاد سممعك جبريت أويعوم أزد ما أمنجو دليت لمعات هاجرات دعلواي تفاسسن تحتواي تفاسسن كابجودات نمكل خارجه الميزان نمحلاو زقل بحتوا مرات إلوم منيستر ماين ساعتن أمجلتيو إثيوبيا ربع أباي نايمت مسلا حليفة كم زيت بمجلات كابسلات إثيوبيا بيدازور زبط حصغتي انت حيلون عبيت إثيوبيا ندحري تايملسن كبل قاليتوم قدم يلون منيستر قدات وصا قبصي بدر عبد اللاتي عب حفشاو قواي حبرات هاجرات ابزس معمدرم إثيوبيا بمخنيات عبي قدب هداسم هيوت اب تحتواي تفاسس زركبو مليونات اب حدقا كود غيرايلو بمقصاص اتو قداي ناب العالم لخاو بيت فردين كمتوسدو تزاريبو نيريوم اب حبرات هاجرات مكتل قوام وكيل إثيوبيا زخونم يوسف كاسايم شعو ابزهبو ملسيم قبص بزعبا عبي قدب هداسة زغربتو زربام مسارت زيبولون زقاقيني بمبال نتيقويم قبص بزعبا قدب هداسة بتدقاقامي منات زيكونا كستاتن بيت مخرصة حبرات هاجرات أغريبا ياكبلون قليتيوم قبصي اب 10 مس أوروبا زتقبر مجزاتو سممع مسل زبزح ماي نايتروبام كمزهبا بمتقاس ازق غير يبلون كتبلياتو مقتم إثيوبيا بوغنا أبرت تعاون مخنياتاون أدقاق ماربا أباين أب سممع كبصح كمزلو بتدقاقام قليتام هنسات تقدب دمان نوح سنت ماي قبصي اب حدقا زيئتو مخانيات مقتم اب زحلف عامتات إثيوبيا حاويسو أقرات تفاسس أباي مس قبصي نمزرراب كوان تفتنم اتوم زكايدو زنبرو زرربات يتعاوتون أبوهن سلساو زرربات قبصي إثيوبيا سودانن كمون قدماي زوريا مملأ قدب الداسم علم لقاو حق بمخبار فتنتات زرزر كوا انت تقبرلوم بقبص بقنعنا كم زي تساتفت إثيوبيا قليتايام قبصي اب زحلف عامتات ني إثيوبيا بقدا يتقدب اب حبرة أفريكان حبرات هاجراتن ليق عربن طرعنات بمقراب تقطت قبر فتينايام اب عالم اتزنو حروا اباي لعلي 85 ميتاويت ماي كاب إثيوبيا زقبل كوينوم زبزح ماي نيتروبا اتتقام قبصي اتي اب إثيوبيا زتهانص قدب نتقدقملو صنحت ماي كيس انا عبي سقات اللوام اب غزا اسرائيل حماسن اسرات ابز تلواوطلو وان مرحت هاجرات دما مقرات تصابات فريموم بريزنت امريكا دونالد ترامب زركبو مرحت هاجرات عالم نسمع مقرات تصابات غزا بوقع فريموم مالو اتي اب غبصي زتخير سنه سرعات كلهم بيوت صنحوم قدات جو حماس غونم اسرائيلاوان بمولهم اب ابيات ماسرت اسرائيل زصنحو استات كلت شح فلسطينيان دحر ملقاقومي تفصيموم ريسانايتهم اقديموم زموتو قدات جوهون درون سراوت اسرائيل كركب جميرو خمزلهم صبصابات كابدواو اسرائيل يحبروا لهم ناي قبصي قطرن تركن يوردانوسن بريطانيا فرنسان تركن كمون بريزيدنت ممحدار فلسطين محمود عباسن زركبوم حاله مرحت هاجراتن ابتي فلوت مزناقعي شرم الشك زتخايدوا على سلام 2025 تساتفهم لهم باسرائيل زحلف ترامب ابتي اغاطامي ابزس معقال نابزهم زين مبصح 3000 عامت وسيدوم كامن يخلدو صنيعون قصلي كبل زتسمعوا بهتا غليصلهم نتسمع كغبر حاله صعري كم زكايده زنغرلو امريكاو بريزيدنت نتن كمونغونينت نايت مسرح زخونا مشارخت هاجرات قبصي قطرن تركن كالوت هاجراتن زلوم سكاناو نقريبلهم دحرزي امير قطر تاميمي بن حمد الثاني بريزيدنت قبصي عبد الفتاح السيسي بريزيدنت تركي راسيب طاير اردوغان نسند سممع مقرات تصاواتات كتام مانبيرو مالهم بريزيدنت قبصي نترامب زلعل شلمات نيشان هاجرو شليمو خمزلو فليطلهم قدم منستر اسرائيل بنجامين نتنياهو بتمساسالين زلعل شلمات تهاجر نترامب كوهاب كم زوسنا قليتو نيريوم ترامب نايز عامت شلمات نوبل سلام زي مركابوم كم زي حقوسو دما يفلطم نايلوم عامت علماوي معالت درجاتات حبراو رأي نزحش علم بزبل تيماي ابز خبرلو وان ازب سلسته اغراويان تكالات مالتن كوميسيون اغراوي الكترو تكنيك IEC ودب اغراو درجاتات ISO كومدما حبرت اغراوي تيليكومونيكيشن ITU بنحابر تيما زخبرلو زلو علت بدرجه علم نمبل 56 غزين تخبن اب ايرترا دما نمبل 22 غزيو بمنقد تكال درجاتات ايرترا تذكروا يوعلالهم بمخنيات علم لو معالت درجه 14 تقمتي إرترا بمنقد تكال درجات إرترا إيس بلا نأقدسنت أقراوين هاجرات درجات زلوام توفينت درجي مرقاقيت ألم درجات نقطبا وعبيت زباو تعنان مكل خالن كبابن أقدست مسارحتاتيوم أب إندوستراتات نقدن نبقعات تحنتن تودادرنتن أقداسي سرعات قطعيه بكتبلون إرترا قليت ألم نز والساني ولنتاو سممعات زمع بلو أمل العالم زلوم كيلاتا تخبيرنا نحسنت بلتقنت إرترا أمدن فاع متقبارن محيالن درجاتات آبرتعنا كنسر
ክንሰርሕ ቃልና ኣቱ ድማ ኢሎም መልእኽቲ ISO IECን ከምኡውን ITUን ኣብ መዓልታዊ ዓለም ለኻዊ ደረጃታት ሓበራዊ ራእይን ንዝሓሸ ዓለም ብዝብል ቴማ ኣኽቢሩሎም ሽቶታት ዘላቒ ልምዓት SDGs ማሕበራዊ ዘይምዕሩይነትን ምፍታሕ ዘላቒ ቁጠባዊ ንምምዕባልን ናህሪ ለውጢ ክሊማ ንምንካይን ወጢኑ ዝሰርሕ ዓብዪ ዕላማታት ዘለዎ ኣዝዩ ህንጡይ መደብ እዩ ነዞም ዕላማታት ንምብፃሕ ንምትሕብባር ብዙሕ መንግስታውን ውልቃውን መሻርክቲ ከምኡውን ምጥቃም ኩሎም ዘሎ መሳርሒታት እንተላይ ኣህጉራዊ ደረጃታት ምርጋፅ ብቕዓት ክሓትት እዩ እቲ ኣንጻር ቀጻሊ ዓለማዊ ለበዳ ዝተኻየደ ጽዑቕ ውግም ንሽቶታት ምዕባለ ብምልኣት ምፍታሕ ሕብረተሰብ ንምሕያልን ዝያዳ ጽኑዕን ተወዳዳርነትን ከም ዝኾነ ምግባር ፍጹም ኣድላይነት ከም ዘለዎ እውን ኣረጋጊጹ እዩ ሎሚ እምበር ኣብ ኣገዳስነት ሽቶታት ዘላቒ ልምዓት SDGs ብዝተበፅሐ ዳግማይ ንምህናፅ ዘለረጋግፅ ተልእኾ ምሳና ንክትስለፉ ንጽውዕ ክብል ኣብዚ ዕማምዚ ደረጃታት ኣብ ዝኾነ እዋን ንላዕሊ ኣገደስቲ ምዃኖም ገሊጹሎም ስርዓት ደረጃታት ብምሉእ ኣብ ምትሕብባር ዝተሃንጸ እዩ ዝበለ ኮይኑ ምስክርነት ንሓይሊ ናይ ምትሕግጋዝ ብሓባር ዝያዳ ንሕይል ንዝብል እምነት ዘድምቕ ድማ ኢልዎም ብሓባር ብምስራሕ ሰባት ብዘይ ምቁራፅ ኣንጻር ቀጻሊ ቡዶታት ገጽ ንገጽ ተቢዖም ክቃለሱ ሓቀኛ ፍታሕ ብምሃብ ንሕይሎም ክብል እውን ተሓሳሲብሎም በዚ መንፈስ ድማ ኣህጉራዊ ደረጃታት ንዓወ ሽቶታት ዘላቒ ልምዓት ኣበርክቶ ዝገብሩ ብዙሓት መንገድታት ኣብ ዝተጋህድሉን ንብዙሕ ዓመታት ዝጸንሐ ጉዕዞ መዓልቲ ደረጃ ዓለም ተጸሚድና ንርከብ ክብል ገሊጹሎም ኣብ መወዳእታ ድማ ኣጀንዳ 2030 ንምቕልጣፍ ብውህደት ክንሰርሕ ደው ንበል ዝበለ ኮይኑ ከምኡውን ንሽቶ ዘላቒ ምዕባል ዝምልከት ደረጃ ናይ ሓባር ራእይና ሒዝና ንዝሓሸ ዓለም ብምሕባር ንሰጎም ኢሉሎም እምበር ክቡራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዘደለኽዎ ሓበሬታ ዝመስል ነይሩ ካሊእ ዜና እስካዕ ንረኽብ ሰላም